السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. معكم خوكم كمال دائما من قناه بلانيت دي زاد. قبل ما نبداو نهضروا في الموضوع خوتي، ما تنسوناش دعمونا باللايك، الدعم تاعكم يحفزنا دائما باش نقدم لكم جديد. وكذلك الناس اللي ماشي مشتركه تشترك في القناه وتفعل جرس الجرس باش يوصلكم كل جديد. اليوم خوتي والي ولايه وهران واش تكلم على السكن وبرنامج السكن وعلى اصحاب الطاعون، وكذلك توزيعات او الترحيل اللي راه غادي يقوموا فيهم في الساعات او الايام القادمه. الفيديو هذا خوتي اللي راح تشاهدوه قبل ما يبدا خوتي قبل ما يبدا الفيديو راح نقدم لكم نصيحه خوتي بالمناسبه اللي انا سمعت دوك كيما يقول لك اصحاب الكيمو، وكذلك تكلم على اصحاب العنصر لاخاطش اصحاب العنصر سكانيهم راهم واجدين. الناس هذو اللي تكلم عليهم خوتي، وكاين توزيعات قال في بعض البلديات هذه خوتي اكزاكت ما على باليش شكون لاخاطش ما كاينش اسماوات، وما على باليش خوتي كذلك الوقت اكزاكت. الحاجه اللي تكلم عليها الكيمو قال لك راح تكون في رمضان ولا في وسط رمضان، وكذلك خاوتي تكلموا على العنصر يمكن يكون في 27 من رمضان ولا 26 ولا 20 الله يعلم. الوقت نيشان اكزاكت ما على باليش، لكن قال لك راح يكون كاين ترحيل في شهر رمضان ان شاء الله. فلهذا نصيحه نتاعي لهاد الناس من بينهم خاوتي كاين الكيمو ولا العنصر، انكم خاوتي تكونوا على درايه ويكون على بالكم، ويمكن يجوا عندكم لجان او اللجنه كما يقولوا تجي عندكم اللجنه. فلهذا من الاحسن خاوتي ما تغفلوش، يعني ما كما يقول لك انسان يدير حسابه مادام شهر رمضان يمكن تبدا تجي اللجنه يبداو يدوروا. فلهذا خاوتي لازم تكونوا موجدين رواحكم. ممكن الله يعلم على باليش انا يمكن يديروا زياره تما ولا باش يشوفوا الناس اللي راهم تما ولا يديروا احصاء للناس شحال راهم، الله يعلم ما على باليش. ديسونسيال تكونوا خاوتي على بالكم باش ما تغفلوش وصاي. انا هذه نصيحه تاعي اللي حبيت نقدمها لكم وبلا ما نطول عليكم خاوتي. وكذلك خاوتي نسيت حاجه اللي حبيت نذكرها من هذا المنبر، نقدم نداء نتاعي للوالي ولايه وهران سعيد سعيود انه يشوف في اصحاب الفوضوي واصحاب السكن الهش. اصحاب الفوضى وسكن الهش هذو كذلك لحد الان يعني كما يقول لك مازال ما فرحوش كاع. فلهذا ماذا بنا رئيس ولايه وهران ماذا بينا تفرح الناس هادو وتشوف فيهم وتفرحهم هما كذلك، لخاطرش هما كذلك راهم مغبونين. فلهذا خوتي بلا ما نطول عليكم خليكم مباشره تروحوا تسمعوا والي ولايه وهران واش تكلم على الترحيل في شهر رمضان ان شاء الله. وكذلك خوتي راح تشوفوا كذلك في الفيديو الناس اللي عطاهم اليوم مفاتيح بالقطب العمراني بواد ليلات فيما يخص السوسيال. فلهذا خوتي بلا ما نطولوا نروحوا مباشره على بركه الله ونشوفوا لا فيديو في إفراج على قائمة السكن على مستوى ولاية وهران. دائرة وهران أقول بما يفوق 5300. كنتم حاضرين معنا في العرس الكبير الذي نظمناه على مستوى فندق الميريديان، وشفتوا الفرحة تاع العائلات الوهرانية، وأنا كنت سعيد يعني في هذا اليوم. ما نظنش بلي باش والي في ولاية من ولايات الجمهورية لن يكون سعيدا غير الزغاريد وابتسامة المواطنين وفرحتهم بتلك الطريقة. وانت طالع لشباب في مقتبل العمر 30 و 35 سنه، لما يستلم المفتاح نتاعو يسجد لله سبحانه عز وجل على الارض مثل هكذا. والله العظيم تكون تبكي المسؤول يعني وتفرحه وتتخلط عليه الامور وما يلقاش حتى كيفاش يعبر. نفس الشيء بالنسبه لسيد الشعبي كذلك، قضينا على التحيه والتقدير. فرجنا على القائمه نتاع كذلك العنصر، وسنحاول ان شاء الله في الايام القليله القادمه الى التعليمات باش نفهموا الطعون. الايام القليله القادمه ان شاء الله نزيدوا نفرحوا المواطنين ونسكروهم. كل البلديات راهم يخدموا من اجل كذلك الافراج على كل القوائم. فاطمه الطليان كذلك، سيد الشعبي فاطمه الطليان في القريب العاجل كذلك اعطيت تعليمات السيد رئيس دائره الثانيه باش يبدا كذلك في المشاكل الاخيره للملف كذلك نتاع كيمو. سنحاول ان شاء الله وقولوا بلي باش اذا كنا واجدين يوم 27 رمضان ان شاء الله نزيدوا نفرحوا هذو الناس هذو ونزيدوا نخليو او نلطفوا وهران كذلك من البيدونفيل اللي كذلك يعني مشوه الناحيه الشرقيه نتاع المدينه. واذا ما وجدناش اذا ما كناش واجدين ناخذوا الوقت اللازم والكافي من اجل تنظيم العمليه حتى تسير في ظروف جيده وجيده جدا. العديد من المشاريع كذلك تم الانطلاق فيها. رفعنا التجميد على 4500 سكن يعني نتاع التساهمي في العديد من المشاريع في مجال الطرقات وفي مجال الهيئه العمرانيه الى غير ذلك من